JC Studio. ماشي لوحدي في شارع، اسمع اصوات صراخ، التفت على الجهتين بس ظلم عقلي داخ. صادفت في طريقي شارعين صح وخطا، امشي بشارع على اليسار اسمع شخص يقول خطا. ظلت ترجف اقدامي من عارف شرد اسوي، ركضت ويا صاحبي من الخوف بسرعه اجري. ركضت دخلت البيت يلمسني شي حسيت، يقول لي اني قرينك وراك اينما ذهبت. حاول يتلبسني واني اركض هو وراي، جني حاول يلمسني شرد اسوي هو وياي. البيت مسكون واظلم ماكو اي احد هنا، صديقي شياطين واشبح موجود ولا تقول لا. اسمع شخص يقول لي هنا لا يوجد مفر، التاف على صديقي شفته من الخوف طفر. لقينا عبره وعبرنا من البيت على المخبره، لكن واجهنا الاسوأ هذا كله اللي جرى. ايش جابك منطقة الموت؟ منو قال لك منطقتي تفوت؟ واحذرك لا ترجع ثاني، وراك اشباح وانت داخل للجن بدون صوت. بيت مهجر بس مقابر، اطلع قبل لا تموت. ايش جابك منطقة الموت؟ منو قال لك منطقتي تفوت؟ واحذرك لا ترجع ثاني، وراك اشباح وانت داخل للجن بدون صوت. بيت مهجر بس مقابر، اطلع قبل لا تموت. ظلمة الدنيا امامي وحدي بهالمكان، شنو اللي صاير بيه؟ ماكو هنا اي امان. احاول اتصل على شخص يجي يساعدني، هاللحظة كل شي انقطع، حيراني شرد اسوي بالمقابر. دنيا ظلمة اتخيل شخص امامي، صراخ وعياط ظلت ترجف اقدامي. شلت حجاره وضربت الضربة صارت بالقاع، انصدمت ما افتهمت اختفى هو بساع. من خوفي اللي بداخلي ركضت بس ما اعرف وين، لان الدنيا ظلمة اسمع بس اصوات انين. طلعت على طريق فات السيارة من يمي، خيلت فيلم ساو بقاعي القى دمي. صعدت ويا هذا الشخص لكني ما اعرفه، قال لي تعال وياي اني عندي لك غرفة. اني صدقت بهالشخص ينقذني بي، ثقيت من وصلت اني البيت مسدس براسي ميت. Will you help me find her? You're not afraid of the dark, are you? Let's play hide and seek. You hide, and I'll find you. Ready? Go. Where am I? Help me, please. Follow me. Want to play a game? Catch me if you can. JC Studio. JC Studio.